من أسوأ ما يكون ومن أسوأ ما مر علي في حياتي المهنية. استخراج الجثث من المقابر لتوقيع الكشف الطبي عليها لوجود شبهة جنائية في الوفاة. ايه القصة وايه الموضوع؟ هحكي لك دلوقتي عن قضية من ضمن القضايا اللي كان فيها استخراج للجثث عندنا. رجل توفى إلى رحمة مولاه وكان عنده أولاد، كانت أولاد بنات، وكان متزوج من زوجة تانية. ناس تفتكروا الوفاة طبيعية واعتقدوا إن الوفاة طبيعية، بس أولاده كانوا شاكين في زوجته التانية لأن سلوكها ما كانش كويس. بعد الدفن بدأ تظهر أدلة وقرائن إن الزوجة التانية دي كانت على علاقة بشاب، كانت بتخرج معاه وبتسافر معاه وبتروح معاه وبتيجي معاه، والشاب ده كان مصاحب زوجها، بس زوجها ما يعرفش إن في علاقة آثمة ما بينه وما بين مراته. والراجل اللي توفى ده كانت صحته جيدة جدا وما كانش فيه أي مشاكل خالص، ولكن ساعة الغسل أولاده لاحظوا وجود بعض السحاجات، بعض الكدمات، حاجات خفيفة خالص كده ترى يعني بالعافية، يعني تتشاف بالعافية كده بالعين المجرد، بس قالوا يعني نعتقد إن ما فيش أي حاجة ودفنوا. بس بعد ما دفنوا اكتشفوا أدلة كتيرة جدا إن الزوجة الثانية كانت على علاقة بشاب، وإن هم خرجوا من البيت ورجعوا تاني البيت، وبعد ما رجعوا من البيت كان معاهم شوال وطلعوا الشوال، والشخص ده كان مع الزوجة ونزل. كاميرات جايبة الكلام ده كله، ونزل. وبعد ما نزل تاني يوم الزوجة دي قالت لأولاده الحقوا أبوكم مات مرة واحدة، تفاجئوا. بس بعد الدفن بدأت الأدلة والفيديوهات وأقوال الشهود وناس كتير جدا تضغط عليهم إن الوفاة دي ما كانتش طبيعية، الموضوع ما كانش طبيعي تماما. وكلونا في هذا الأمر، بس بعد ما تأكدنا منهم ومن أقوالهم، انتوا متأكدين إن انتوا عايزين تطلعوا الجثة؟ متأكدين؟ لأن أنا عارف اللي بيحصل في الموضوع ده إيه، وعارف إن الموقف مهيب صعب مش أي حد يقدر يتحمله. توجهنا للنيابة، تقدمنا بطلب بوجود شبهة جنائية في الوفاة، وتم التحقيق في الامر وسماع اقوالهم وطلب تحريات المباحث وطلب اقوال الشهود والى اخره، الى ان استقرت النيابه العامه ان في شبهه جنائيه في الوفاه، ما كانتش موتة طبيعيه. بناء عليه خاطبت النيابه الطب الشرعي عما اذا كان هناك جدوى من استخراج الجثه من المقابر للكشف لتوقيع الكشف الطب الشرعي عليها من عدمه. الطب الشرعي قال لهم في جدوى، مفيش اي مشكله خالص. فتوجهنا للمقابر رفقة يعني قوات امن مركزي كتيره جدا، لان المقابر كانت في وسط الاهالي. طبعا الطبيب الشرعي في استخراج الجثامين من المقابر بيوقع الكشف الطبي الشرعي في المقابر قصاد العين بتاعه المقبره بتاعه المتوفى. طلعه من الجثه من المقبره، يفرش الفرشه بتاعته ويحط الجثمان ويبدا يشرح والى اخره، ويعمل توقيع الطب الشرعي عليه في حضور مين؟ في حضور اي حد من اهليه المتوفي، اللي هم مين؟ اللي هم اولاده. طبعا النيابه كانت موجوده، الطبيب الشرعي موجود، احنا موجودين. تم استدعاء حد من الابناء 2 علشان يشوفوا ويقولوا هل هو ده ابوهم ولا لا. تم استدعائهم، دخلوا. طبعا انا مش عايز اقول لكم الريحه من بعد كيلو، انت شامم ريحه صعبه جدا، خاصه ان الوفاه ما كانش تم عليها اكتر من 25 يوم، كان 25 يوم، فلسه في طور التحلل والتعفن والى اخره. تم استخراج الجثمان، نادوا على اولاده دخلوا علشان يشوفوا المنظر ويقولوا هو ده ابوهم ولا لا. شافوا المنظر، كانت شاخصه ابصارهم، منظر يشيب له الولدان. لقيتهم برقوا، صدموا، وفجاه واحده قامت واقعه منهم اغمى عليه. قعدوا يفوقوا فيها اكتر من نص ساعه، والتانيه جالها حاله تشبه حاله التوحد مع حاله الصرع، مش فاهمين هي فيها ايه، مش عارفين مالها، مش عارفين نخرجها من الحاله اللي هي فيها. هي مبرقه وشعرها، والله شعرها كان وقف كده، تحس ان شعرها وقف. منظر مهيب صعب جدا. بعد توقيع الكشف الطبي الشرعي عليه تبين ان الوفاه وفاه طبيعيه. طيب ايه الفايده من القصه؟ فايدة من القصة إن أولاد المتوفى رحمة مولاه ما عادوش عايزين يفتكروا شكله أصلا. ليه؟ لأنه كل ما يستدعوا الذاكرة بتاعتهم تستدعي شكل الوالد يفتكروا آخر منظر شافوه لأبوهم وهو طالع من المقابر وهو متحلل. منظر صعب جدا إنك تشوف أي حد بتحبه بالمنظر ده، أخوك، أبوك، أي حد من أهلك، صعب إنك تشوف أصلا حد غريب بالمنظر ده، منظر مهيب صعب. ولذلك نصيحة مني لكل السادة المتابعين، لو عندك أي حد اشتبهت اشتباه بسيط في إن الوفاة بتاعته لم تكن وفاة طبيعية، تأكد واعرف الخطوة اللي انت هتمشي فيها هيكون النتاج بتاعها
عامل ازاي، وده رحمة بالمتوفي وبحرمة الميت في المقام الأول. ليه؟ لأنك هتطلع من التجربة دي إنسان تاني خالص، هتطلع من التجربة متوفي بالنسبة لك أنت ما أنتش عايز تفتكره، ما أنتش عايز تفتكر أي ذكرى معاه، عايز تمحيه من ذاكرتك، لأنه كل لما هتفتكره ذاكرتك هتستدعي اللقطة الأخيرة ما بينك وما بينه وهو في المقام. رحمة بالمتوفي إلى رحمة مولاه، اوعى تعمل كده إلا إذا كنت متأكد تأكد يقيني إنه قتل وإن أنت لازم تجيب له حقه. إنما لو اشتبهت بس بلاش، وفي رب اسمه العادل هيجيب له حقه. دي وجهة نظر شخصية ليا أنا. إذا كان المتوفي غالي عندك وبتحبه أوي، وأعتقد إنه لن يكن يقبل أبدا إنك تشوفه على الشكل ده ويبقى آخر لقاء ما بينكم وأنت شايفه وهو كده. لنا رأيك في التعليقات عن الكلام ده، وهل إحنا عندنا حق في رأينا ده ولا أنا مخطئ؟ قد أكون مخطئ. شكرا.